الا مشيتي خرجتي شي موتور جديد عنده ماكينة مازال صغيرة غير معدله، فمهما غادي تركب عليه غتحس بان الموتور مفورسي شويه، يعني انه غادي يفوت لك ديك 60 ولا 70. المهم غتجاوز السرعة ديالو بين 60 و 70، في حين ان قانون NARSA كتقول لك اودي ان هذيك الماكينة 49 cc، فالسرعه القصوى ديالها هي 57. فهنا غطيح في واحد الموقف غير عادل، كيفاش انني انا راكب على موتور غير معدل وكيتجاوز السرعة القانونيه، وغطيح في مشكل ديال انهم غيديروك ال fourrière وانت ما عدلتي حتى حاجه. اذا هنا NARSA خاصها تدارك هذا الموقف، لانه تجيب لي واحد l'appareil كتعبر السرعه، يعني على اساس انني راني عدلت الماكينة والماكينه غير معدله، الماكينة راها قانونيه. ففي كاين المشكل يا على الدولة انها تفك مشكلة مع المصانع، يا انها تنسى هذا القانون ديال فحص السرعة المعدل، فحص السرعه، وتخلي الناس راكبه بشكل عادي.